السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مات بونساي. اليوم جينا نهضروا على لا فورم بالي. لا فورم الجابوني يعيطولها لو هوكيداشي. لو هوكيداشي هذا ستيل دو بونساي. سي اون فورم كيما اللي درنا عليه لا فورم يوغي، هذاك اللي جا على ستيل اس، كاين بزاف لي ستيل. اليوم نهضروا على لو ستيل بالي. لو ستيل بالي هذايا جينيرالمون لي جابوني من شاك كوليكسيون يديروا ان جور معناتها باغ اكزومبل لورم دو شين ولا لو طروان ولا نيمبورت كال ولا لي زيرابل اكسيتيرا، يديروا ان ستيل مويوغي، ان ستيل شاكان، ان ستيل هوكيداشي كيما هذا لو بالي. كيما هذا مدينا ان اكزومبل باسكو سي لو سول سبيسيمان اللي عندي بالي. هذا كيما راكم تشوفوا لو ترون تاعو، هذا عنده اون كانزان داني في الارض، عنده واحد 15 سنه ولا فايته سور تير. من بعد سيتي ان بريليفمون درتو دون ان بو اوفال كيما راكم تشوفوا. هذا سي ان بو اوفال باسكو حنا ايسي اون الجيري ما البروبليم سي لي بو. يجي يقول لك كاين اكزيست دي بو بور بونزاي، مي هو سي با دي بو بور بونزاي. الوغ انا درت هذا سي ان بو تاع الطين اللي تباعو برا، برك درتلو بليزيور ترو كيما عندي في لا فيديو نهار درتلو رونبوطاج، درتلو بليزيور ترو وراه عايش. دوك راهو في فايت 4 موا، راهو عايش تري بيان. بغاف هذا لو ستيل بالي فيه دي لوا، كاين دي لوا ريسبكتي في هذا لو ستيل بالي كيما راكم تشوفوا هنا في لي فوتو. شوفوا كيفاش يجي. هو لا بروميير دي شوز لازم يجي هذا لو ترون يجي دروا، ما كان والو هنا ديجاجي، يكون او موان الثلث تاع الشجره. باغ اكزومبل الى الشجره صراحه تلحق لينا هنا باغ اكزومبل ان جور هنا وين يدي، لازم يكون الثلث تاعها. باغ اكزومبل الى فيها هي نقولوا 1 متر، نقولوا الى فيها هي 100 سنتيمتر، انا نديرها 30 سنتيمتر تاع لو طرون، هذا نديرو 30 سنتيمتر. دوزيامون لازم يكون كيما راكم تشوفوا هنا، هذا باش مليح، لازم يكونوا les branches partout réparties على l'ensemble تاع l'arbre كيما كي تكونوا زعما تمشوا برا كيما يتسبهم يطايو. كيما هنايا في لو بونزاي لازم لي برونش يكونوا خشان ومن بعد يرقاقوا على فان. اون بليس لازم يكونوا هكذا شغل هكذا. هادي ابخي جو في فير باسكو سا va prendre واحد 3 سوايع ولا بور لا ليغاتور باش نهبط كاع هادو لي برونش. دوك نعطيكم ان اكزومبل، لازم يكون لاربر كامل هكذا. de toute façon je vais faire une vidéo كي نكون ندير لا ليغاتور لازم يكون كاع هكذا بارتو ريبارتي، وتكون وما تكونش باغ اكزومبل كاين لاسيم ولا يكون باغ اكزومبل هذا الفوقاني هذيك هي لاسيم، وتكون اون ايكيليبر معناتها تكون اكزاكت. الفوياج اللي عندك هنا واللي عندك هنا سي لا ميم شوز، لازم يكون هكذا كيما راكم تشوفوا في التصاور، لازم يكون كلش متوازن. كيما هنايا راكم تشوفوا في الاتجاه هادو طوال باغ اكزومبل، ومن اللور فارغ. شوفوا من اللور فارغ كاسكو جو دوا فير، انا لازم نعاود جو ريتابلي باسكو هذا يلا بلان دو ديفو. سي بور سا خيرت نديرو مود هوكيداشي. هادو لازم كامل يهبطوا ويتعمروا كيما هنايا. جو في طايي باش نعطيلو كامل، نعطيلو ان سول، نديرو كيما يقولك اون سيم وحده متوازنه من الفوق، ما كاش حاجه طالعه ولا حاجه، كامل لازم يكونوا متوازنين ريبارتي كامل، يكون عندهم كامل لا ميم طاي هكذا. شوفوا هكذايا جونيف لا فاي ونخليه. نزيد نهار نجي ندير اون فيديو دو فاصون جو لا بوبليي نديروها هكذايا باش هنا كامل يتعمر. هادو هما لي جابوني. هذا لو ستيل هوكيداشي جينيرالمون يديروهم في دي بورون. علاه يديروهم في لي بورون مدورين؟ علاش؟ باسكو
هما هذا لو ستيل يعيطولو سي ان ستيل d'arbre في لو ستيل فيمينا، يعيطولو سي ان ستيل فيمينا. علاش؟ اون بلوس يديرو لاربر على حساب لو فeuillage. لو فeuillage دوكا كاين لي باغ اكزومبل كيما لي زيرابل روج اكسيتيرا، يدير توجور لو بو دو فينيسيون، لو بو الاخراني اللي يقعد به لاربر حياته يديرو روج باغ اكزومبل. الا كان عنده لو فeuillage رايح لو بلو ولا رايح لو جون ولا، يدير لو بو توجور لا ميم كولور. كيما كاين اللي يديرو دي فلور بلو ولا دي فلور قلنا، يدير ان بو بلو من تحت باش يكمل لو شارم تاع هذاك لاربر، باش يمد لو شارم تاع هذاك لاربر. هذا ما كان هو صح كامل. سي سا ديبون دي برانش. هما دوكا لي برانش كامل لازم يكونوا يبداو يخشانوا بعد يولوا فين على فان. هذا ما كان. وما يديروش في الوسط تاع لو بو كيما هنايا الي ان بو ديكالي شويه هكذا، الي او شويه مجبود هو سي صا باش يمد لو شا. وهذا ما كان. جيسبر كو فهمتوا سي كوا لو ستيل بالي. نقولوا ما عندوش اون سيم، ما عندوش زعما من الفوق كامل، سي لا سيم تكون كامل ايكيليبري، تكون كامل متوازنه هكذا. ومن بعد هادوما كامل يهبطوا ويتعمر بارتو، هذا ما كان. On va faire une vidéo pour faire la ligature. على بالي بلي لا فيديو ça va prendre واحد 3 سوايع ولا pour ligature et tout ça، ولا une ولا minimum 2 heures. مي نديروها ensemble ان شاء الله. ويعطيكم الصحة والسلام عليكم.